la bienvenue à cette rencontre qui s'inscrit dans le cadre de l'inauguration officielle de la deuxième usine du groupe et du centre de formation. En live et en direct, ici et nulle part ailleurs, à votre avis, c'est Hamza Bouhaït, comment s'est déroulé le processus d'installation du groupe Puma? Omar, ça veut dire développer le réseau de distribution. حنا بحال اللي تم الاعلان عليه ميم افون كاس العالم حنا غنساهموا قبل كاس العالم لان حنا غادي نساهموا في الحوز حنا وضعنا الخبره ديالنا والمنتوجات ديالنا راه السلطات وراه لي بارتنير ديالنا لي زارشيتيك اللي غنساهموا ان شاء الله في اعاده الاعمار ديال المنطقه ديال الزلزال ديال الحوز. بالنسبه لكاس العالم حنا عندنا اون جام اسي لارج on a intervenu pas mal de stades en Espagne qui va ça va nous permettre d'être inchallah présent les stades qui vont être construits au Maroc la ديال بن سليمان la ديال مولاي عبد الله inchallah الرحمن الرحيم ديال الدربيدة الملعب اللي تم الاعلان غادي يكون في بن سليمان تم الاعلان على exactement donc حنا inchallah غادي نساهموا في هاد لي بروجي on va être question ديال الامتياز الجروب بوما حنا داك في الاسبان سي ابار مي هنا في المغرب حنا مع لي كونفرير ديالنا ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نبنيو بلادنا وغنعطيو احسن صوره لبلادنا المونديال ديال 2030 ان شاء الله الرحمن الرحيم. للمزيد من المعلومات ما تنساوش تابوناو وتفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد لو سيت تي في.